طبعا كصحفية عندي فكرة عن الحق للولوج للعدالة. هو حق كوني من حقوق الإنسان. العدالة أساس العمران. العدالة هي التي يمكن أن تحقق الديمقراطية وتحقق التوازن داخل المجتمع. وإذا غابت العدالة عم الظلم وعم الخراب. وأعتقد أن الولوج للعدالة هو حق كل مواطن على هذه البسيطة. هذا الفكرة العامة، ولكن يبقى طبعا العدالة بمفاهيمها المختلفة، سواء منها القانونية أو الاجتماعية أو الاقتصادية، أو كذلك العدالة في مستوى العدالة اللي متعارف عليها في اللاجستيس. دونك ولكن فما زاد العدالة الانتقالية اللي هو مفهوم بالحق يعني عشنا على وقعه خلال السنوات الأخيرة. لا أعتقد أنه مفهوم العدالة متأخر في سلم المجتمع. يعني إلى ماذا ربما بنينا هذه الفرضية أنه المجتمع لا يهتم للعدالة ولا مش من اهتماماته العدالة. بالعكس، أنا أعتقد أنه المجتمع من أولوياته هو العدالة. وإذا كان هناك مجتمع عنده مطالب كبيرة جدا ونشوفوه بشكل في حراك مستمر، فإنه هذا الحراك ليس إلا من أجل الوصول إلى الهدف الأسمى وهو العدالة بكل أصنافها. وبالتالي أعتقد أنه حتى الطفل الصغير حتى من غير ما يكون عنده وعي هو في سعي يومي من أجل تحقيق العدالة، ومن أجل الحصول على حق العدالة، الولوج لهذه العدالة ولتحقيقها هو نفسه. يعني هي العدالة يعني أن نحن كأشخاص كذلك لابد أن نكون عادلين تجاه الآخرين، وفيس فيرسا. يعني الآخر لابد أن يكون عادلا تجاهنا. وبالتالي كل ما نخوضه من تحديات يومية ومن حروب يومية هو من أجل تحقيق هذه العدالة التي يصبو إليها الكبير كما يصبو إليها الصغير، وأحيانا نصبو إليها دون أن نشعر. ربما لا نسأل أنفسنا عن مفهوم العدالة، ولكننا نمارس هذا الحق والعمل على تحقيق هذا الهدف اللي هو الولوج للعدالة بشكل يومي وبشكل مستمر وفي كل لحظة احنا نعيش فيها. أعتقد أنه إنشاء المؤسسات الاقتصادية مسألة مهمة جدا من أجل تحقيق الاكتفاء الاقتصادي لدى الأشخاص. وإذا غابت العدالة وإذا غاب الحق في العدالة في إنشاء مؤسسات اقتصادية، فإنك بالتالي ضربت لنا حق العمل بحد ذاته، لأن هذه المؤسسات الاقتصادية هي مؤسسات تشغل. وإذا غاب العمل غابت الكرامة، وإذا غابت الكرامة يصبح لا معنى لحياتنا. وبالتالي أعتقد أنه لابد أن ننظر في أهمية العدالة في إنشاء المؤسسات الاقتصادية، لأنه حين تتحقق العدالة يصبح من السهل الاستثمار وتأسيس المؤسسات. وحين يصبح من السهل تأسيس هذه المؤسسات الاقتصادية ينتعش سوق العمل وتنتعش البشرية وينتعش المجتمع، وتتحقق الكثير من المطالب الاقتصادية، وتتحقق الديمقراطية وتتحقق كرامة الإنسان وبحبوحة العيش، ويتقدم الإنسان في الإبداع، ويمكن أن يتعلم ويمكن أن يطور ويمكن أن يستثمر الأموال متاعه ويمكن أن يحقق بناء البشرية. وبالتالي أعتقد أنه نجيو توا ربما هل إنه ربما السؤال المطروح هل إنه اليوم هناك عدالة في إنشاء المؤسسات الاقتصادية التونسية؟ وهنا باب واسع في الحقيقة، لأنه البيروقراطية مثلا في إنشاء المؤسسات الاقتصادية واحدة من بين الأشياء التي تضرب مبدأ الولوج إلى العدالة. إذا أنا كمستثمر وعندي فكرة متاع مشروع معين وتلقى بيروقراطية كبيرة وتلقى ناس اللي هي تعطلك وتلقى جيب الورقة الفلانية واعمل الورقة الفلانية ويشرط عليك الشرط الفلاني، وتلقى واحد تمشي له ارجع غدوة، يعني كل هذه الخطوات هي ضرب لمبدأ العدالة. وإنك أنت تعمل
المعوقات هذه الكل، فانت قاعد تضرب في كرامة الإنسان. يعني ربما أنا يكون عندي صبر، وأنا عندي تجربة في إنشاء المؤسسات هذه، يعني تقعد تستنى وتقعد تمشي وتجي، وربما تجيك الورقة وربما ما تجيكش، وتلقى ما بين الإدارة الفلانية والإدارة الفلانية، وتضيع برشا وقت وانت تلوج. هذا كله ضرب لمبدأ العدالة. علاش أنا ما نعيشش ونجم نستثمر في بلادي وبسهولة من غير ما سامحني في الكلمة بالتونسي كسروا لي البطاطا؟ علاش؟ يعني بالحق الشباب اليوم يعانيوا برشا برشا. مجرد انك تفكر من الفكره تبدا تسال الاسئله متاعك، الى اي مدى انا قادر في ظل البيروقراطيه الموجوده، في ظل المعوقات، في ظل الكسل، في ظل عدم وعي الاداره باهميه المساله هذه، الى اي مدى انا قادر نحقق الحلم متاعي في اني ننشئ مؤسسه. وهذاك علاش المبادرات الخاصه عندنا تخوف برشا لي جون، وهذاك علاش اليوم نلقاو لي جون يبعدوا على المبادره الخاصه، وتلقاهم يحبوا يمشيوا للوظيفه العموميه ويحبوا الشهريه المسمار في حيط، لانهم يعرفوا التحديات اللي ممكن تعرضهم كيف يستثمروا بشكل معناها بشكل عادي افكتيفمون ودون تعطيلات. وحاجه اخرى زاده ربما من بين الحاجات اللي عشتها حتى انا شخصيا في تجربتي في انشاء المؤسسه، مساله الرشوه. يعني اليوم بالحق راهو واحد من اهم المعوقات، ولا خلينا نقولوا الاسباب اللي تضرب العداله الاجتماعيه واللي تضرب مبدا الولوج للعداله هذه الفساد، والفساد بكل انواعه. يعني الفساد في الاداره، الفساد بانك انت تجي تقضي قضيه يلزمك تدفع، ماشي لي حويجه. بالحق يعني اليوم ولات كل شيء يمشي كان بالرشوه، وهذا في حد ذاته تحدي كبير وضرب من اكثر الحاجات اللي ربما تضر بالولوج للعداله وتخليها تتاخر في المجتمع نتاعنا، ما يخلق الفتنه، ما يخلق الاحتقان الاجتماعي، ما يخلق اليأس عند لي جون اللي هما اليوم قاعدين يعني يخليوا في بلادهم ويمشيوا في رحلات موت يعلم الله توفى ولا ما توفاش. على ماذا يبحث هؤلاء؟ يبحثون عن العداله بكل انواعها، العداله الاقتصاديه والعداله الاجتماعيه والعداله الثقافيه. حتى في الثقافه هناك ولوج للعداله. يعني اليوم بالحق معناها كل شيء يدور حول هذا المفهوم. صحيح ما نقعدوش مع رواحنا ونحللوه، ولكن كل ما يدور حولنا مرتبط به. إذا غابت العدالة فإنه نعيشوا اللي قاعدين نعيشوه اليوم من إشكاليات اللي هي مطروحة علينا الناس الكل. خلينا نحكيو على تأسيس المؤسسة. احنا كيف نمشيو باش نعملوا مؤسسة. الخطوات الأولى نمشيو للابي باش ناخذوا الأوراق وباش نكملوا الأوراق ونعملوا البروسيدور، ويطلبوا عليك عقد الكراء، ويطلبوا عليك بعد ما تعمل عقد الكراء فما مجموعة من الأوراق اللي تمشي تجيبها. مثلا أنا في مجال البرودكسيون لازمك تمشي تجيب كراس شروط من مندوبية الثقافة وتصححها و10 كوبيات، وتمشي للبلدية وتعمل تعريف بالإمضاء. وهوني قاعدة نحكي لك على تحديات في نفس الوقت. وتمشي تشد نهار كامل قدام البلدية باش تعمل تعريف بالإمضاء، وتمشي يقول لك لا ناقصة الورقة الفلانية يلزمك تعاود ترجع. وهذا الكل بالحق مسألة صعبة جدا. حتى مجرد بحاجة بسيطة باش تدخل انترنت يطلب عليك برشا حاجات. معناه أنا بالحق نشوف إنه من الظلم والحيف وغياب العدالة إنه أنا اليوم باش نمشي نعمل شركة يلزمني نمشي عشرات المرات للبلدية باش نعمل تعريف بالإمضاء. بالحق العالم تطور ما عادش، ولات كلها مرقمنه. علاش مازلنا نحكيو بالطريقه هذه؟ على خاطر ما فماش عداله، ما فماش ولوج للعداله. وبالتالي اعتقد انه برغم انه فما محاولات من قبل السلطات الرسميه العموميه انها تسهل المأموريه لدى اللجان، برغم انه تهاطلت علينا الوزارات اللي هي تقول في كل مره وتسوق لخطاب انه اليوم رانا باش نسهلوا على اللجان بعث المشاريع وبعث المؤسسات الاقتصاديه، ولكن على مستوى الممارسه بالحق فما بون شاسع ما بين النظري وما بين التطبيقي. يعني انا نمشي الورقه باش ناخذها المفروض اني نمشي ندفعها توا ناخذها توا، يقول لك لا ارجع بعد شهر ولا ارجع بعد 15 يوم. يعني انا مثلا مشيت خذيت ورقه، مشيت نصحح في ورقه في اداره من الادارات، قال لي اوكي الورقه هذه ترجع لها بعد 15 يوم.
قلت له علاش بعد 15 يوم؟ هي المساله بسيطه جدا. باهي قال لي اقعد غاديكا توا نمشي، وجابها لي افكتيفمون في لحظتها. قلت له مادام انت تنجم تعطيها في لحظتها، علاش تقول لي ارجع بعد 15 يوم؟ قال لي اوكي مالا مش تولي تحتاج توا، هات توا بعد نرجع لها مالا بعد 15 يوم. يعني شفت يعني فماش قانون. المفروض انه احنا زاده نكونوا فاهمين القانون، والاداري كذلك يكون متسامح ويطبق هذا القانون. احنا مشكلتنا برشا حاجات، برشا في الحقيقه، يعني حاجات بسيطه جدا تمشي باش تمشي تعمل عقد انت في البلديه، مش تصحح بار اكزومبل ولا تعمل تعريف باللمضه، ادفع 5000 تتعدى انت قبل. وعشتها راني الاشياء هذه، معناها عشتها وللاسف كنت حاضره عليها وما نجمتش نحتج، لانه اصبح هناك تطبيع مع الفساد. وبالتالي اعتقد انه بعث المؤسسات اليوم مساله صعيبه على الاخر على اللي جون. على المستوى النظري كل الوزراء يقول لك انه احنا رانا باش نخدموا على اساس انه دعم المبادره الخاصه، وعلى اساس انه نسهلوا للي جون الحاجات هذوما، ولكن على مستوى الاداره وعلى مستوى الممارسه ما زالت فما برشا تحديات كبيره اللي تعوق لو جون انه هو اليوم يمشي ويستثمر ويكون عنده مبادره خاصه. والاجراءات هذه والبيروقراطيه هذه اللي نعيشوها راهي تخلينا نسلموا في شطر الثنيه ونقولوا فك علينا، علاش نكسروا في ريوسنا احنا؟ يعني حتى يعني غياب الشفافيه يخليك بالحق تقول انا علاش ماني نمشي انا في اداره ونخدم وشهريه مسمار في حيط وكهو فك عليا من تكسير الراس هذايا كله، لانه هذا الكل ياخذ لك من جهدك وياخذ لك من صحتك وياخذ لك من اعصابك وياخذ لك من حياتك اليوميه اللي المفروض انك انت تهتم فيها انك انت تبدع، لا تولي تعالج في اشكاليات اداريه بحته ما عندهاش حتى علاقه لا بالابداع ولا بالعمل ولا بالانتاجيه. فما محاولات باش ما نقولوش ما فماش، يعني فما مؤسسات مجتمع مدني تحاول أن ترسخ مبدأ الولوج للعدالة، ولولا مؤسسات المجتمع المدني لكنا نعيش تحديات أكبر من هذه بكثير. يعني اليوم مؤسسات المجتمع المدني تحاول بشتى الطرق أن تدفع في إطار تسهيل العدالة والولوج إلى العدالة. وخليني نقول لك زادة حتى فما أحزاب سياسية حتى من الشعارات متاعها هو تحقيق مبدأ العدالة. وجميل جدا أن نذكر في كل مرة أنه راهو احنا محتاجين أنه نحقق العدالة في بلاد فيها انتقال ديمقراطي ما زالت تبني في الديمقراطية متاعها، وبالتالي ما زلنا نجم يكون عندنا أمل أنه نبنيو العدالة بكل أصنافها. وبالتالي أعتقد أنه فما محاولات، ولكن كيف المحاولات هذه ما زالت محاولات متواضعة، ما زالت لابد انه تتوفر معها الاراده السياسيه من اجل انه نحقق العداله، لانه عمل المجتمع المدني جميل جدا، ولكن راهو من ينفذ القوانين ومن يضع كل هذه القوانين حيز التطبيق هي المؤسسات الرسميه، هي الدوله في حد ذاتها ودواليب الدوله في حد ذاتها. واذا كانت دواليب الدوله ما زالت غير مقتنعه بترسيخ هذا المبدا، فانه عمل المجتمع المدني يكون منقوص وينجم ما يأديش المعنى نتاعو. فما حراك، ومؤسسات المجتمع المدني قاعده تطرح في الموضوع ديما وتحاول تدفع للامام، وبعض الاحزاب وبعض السياسيين، ولكن زاد كيف فما برشا ناس اخرين مش من مصلحتهم انه يتحقق الولوج للعداله، لانها اذا تحققت العداله فانه المصالح نتاعهم الضيقه سواء كانت سياسيه والا اقتصاديه والا اللي تتصورها في بالك انت باش تتمس. وبالتالي هما من مصلحتهم انه نبقى في الفوضى، من مصلحتهم انه يبقى فما ناس عندها وناس ما عندهاش، ومن مصلحتهم انه يبقى فما فوضى، فما فتنه، من مصلحتهم انه يبدا فما ناس مظلومين. وبالتالي اعتقد انه عمل المنظمات والمجتمع المدني يلزم يرافقوا كذلك اراده سياسيه قادره على انها هي تحقق المبدا هذا وتحطوا حيز التطبيق. باش نكونوا معك صادقه، الاطار القانوني المنظم للعداله والولوج للعداله ما عنديش عليه فكره كبيره، يعني لست امراه قانون باش نجم نعطيك هل انه فيه ثغرات ولا ما فيهوش ثغرات. يمكن نحكي لك على المستوى التطبيقي، يمكن نحكي لك على مستوى الممارسه اليوميه، على ما اعاينه كصحفيه معناها بشكل يومي ونعيش مع الناس المشاكل نتاعها ونحكي القصص
وهذايا الكل يبين لي انه بالحق اليوم ما فماش عداله، ما فماش ولوج للعداله، وفما برشا ناس مظلومين، وبالتالي ما دام فما برشا ناس مظلومين معناها فما قانون ماهوش محترم، وربما يكون هذا القانون مكتمل ولكنه على مستوى التطبيق ماهوش مكتمل، وبالتالي يجب النظر إليه. ربما هو فيه ثغرات تخلي العدالة تغيب، وربما كذلك الناس ما هيش فهمته وإلا يتحايلوا عليه بطريقة من الطرق إلى درجة أنه نلقاو برشا حيف وبرشا ظلم وبرشا معناها محسوبية وبرشا رشوة وبرشا أكتاف وبرشا حاجات اللي قاعدة تمر اليوم وتضر بمفهوم العدالة بكل أصنافها. أنا أعتقد أنه المناطق الداخلية إلى حد اليوم ما زالت مهمشة وما زالت عندها إشكالية في الولوج للعدالة، وفما حيف اجتماعي يعاني منه المناطق الداخلية، وهذايا ينم عن غياب عدالة اجتماعية وغياب كذلك إرادة سياسية من أجل أن تتحقق هذه العدالة الاجتماعية. وكيف نقولوا اليوم فما مناطق مهمشة، فنحن ماناش قاعدين نكذبوا بالفعل، وهذا ما أعاينه وأشاهده بنفسي في تنقلاتي اليومية للقيام بالتقارير التلفزيونية. برشا فقر، برشا خصاصة، برشا بنية تحتية مهترئة، وهو في الحقيقة خليني نقول لك إنه اليوم الولوج للعدالة حتى في المدن الكبرى فيه مناطق يعني انت السونتر نتاع المدينه ماهوش كيما زاده كيف الحي اللي بجنبه. يعني ساعات هوني واحنا في العاصمه تونس وتلقى المدينه شكل وحي هلال والا التضامن والا اي حي اخر معناها من الاحياء الفقيره تلقاه احياء قصديريه، يعني ما نحكيوش على بني اصلا، نحكيو على احياء قصديريه. يعني فالعداله الاجتماعيه والمناطق الداخليه راهو حتى مفهوم المنطقه الداخليه اليوم متبدل. يعني حتى في وسط المدينه تنجم تلقى منطقه داخليه مقهوره ومهمشه وناقصه وعندها خصاصه والكل. وبالتالي اعتقد انه يعني بالحق محتاجين انه نعيدوا النظر في مفهوم العداله الاجتماعيه، وانه احنا نحققوها ونحققوا العداله ما بين الناس، لانه مخيبها انك انت تحس روحك على هامش الوطن، على هامش الدوله، وانت اخر اهتمامات الدوله اللي انت نورمالمون قراتك والا حاجه. وهذاك علاش احنا توا نشوفوا مثلا جحافل الهجره غير النظاميه اللي قاعده تنطلق كل نهار، كلها من مناطق داخليه مهمشه ماهيش لاقيه حظها برغم اللي هي منجل الثروه. هذاك بالحق اللي يقهرك اكثر. يعني نحن اليوم نحكيو على مناطق فيها موائد مائيه كبيره برشا وهي تعاني العطش. اليوم نحكيو على قفصه والحوض المنجمي وبما فيها من فوسفات اللي تونس عندها عقود وهي تستثمر فيه، وتلقى المدارس حالتها رثة، وتلقى المستشفيات غايبة، وتلقى كذلك البنية التحتية مهترئة، وتلقى الماء غير صالح للشراب، وتلقى الماء مقطوع. يعني بالحق يعني هذا غياب للعدالة، هذا عدم حق في الولوج للعدالة. أنا من جزيرة قرقنة، أنا من قرقنة، وقرقنة المفروض إنها منطقة يستثمر فيها شركات النفط والغاز. وعملت أنا فيلم وثائقي مؤخرا اسمه شباك النفط يتحدث عن التلوث البيئي في جزيرة قرقنة. نعطيك مثال بسيط، عندنا 4 شركات نفطية وفي الغاز، ما عندناش غاز طبيعي في بيوتنا. يعني تبدا بالدبوسه وانت تجيب، برغم اللي انت دايرين بيك ابار النفط والغاز من كل جهه. الثروه السمكيه نتاعك تضرت، ما فماش عنايه بالبيئه بالكل، ما فماش مسؤوليه اجتماعيه للشركات هذيك اللي هي قاعده تستثمر في الثروات الطبيعيه نتاع جزيره قرقنة. ما فماش ليسي اللي هو فيه الامكانيات اللازمه، ما فماش مكاتب اللي هي تنجم تكون محترمه باش تأوي التلاميذ. وبالتالي منطقه صغيره، راني نحكي لك على جزيره صغيره وفيها برشا استثمار في مجال الطاقات المتجدده والغاز والنفط، الصناعات الاستخراجيه، وهي محرومه من كل التنميه، وهي مبتو يحكم فينا. نجموا ساعات في ريح والا حاجه ما نجموش نروحوا لديارنا،
وهي مستشفى وحيد ما فيهوش حتى الاطار الطبي اللي قادر يطيح فينا واحد لا يقدر الله معناها بسكته والا عنده وضعيه حرجه، حتى هليكوبتر باش يجيبوها له من صفاقس باش تهزه من قرقنه ما يلقاهاش، وهي منطقه يخرجوا منها في الصناعات الاستخراجيه المطلوبه عالميا في الذهب الاسود. أكيد فما غياب للولوج للعدالة بالنسبة على مستوى الجنس المرأة والرجل، أي فما فرق ما بين المرأة والرجل، فما فرق ما بين الأبيض والأسود، فما فرق ما بين الشخص الطبيعي والهوموسيكسويال بار اكزومبل والميولات الجنسيه. الولوج للعداله صحيح فيه راه هو كلها حلقه مترابطه في الحقيقه، هو غياب العداله هو الذي يؤسس لهذا التمييز، وهذا التمييز يولي في كل المجالات حتى في مستوى العداله، وبالتالي اعتقد انا نشوف انه فما غياب للعداله، هي فما غياب للعداله وولوج للعداله للشخص الطبيعي كيفك، يا خلي يكون عنده اختلاف ديني والا عرقي والا في اللون والا في يعني ولا في التوجهات ولا في الميولات. أعتقد أن الفساد هو أكبر خطر لتحقيق العدالة، وإذا عالجنا الفساد وأرسينا مفهوم الشفافية فإنه ستتحقق العدالة شيئا فشيئا. أنا نعتبر أنه الولوج للعدالة ثقافة، والثقافة هذه نكتسبوها بثقافتنا العامة وبالسيستم ميديكاتيف نتاعنا. يعني احنا اليوم إذا ربينا الصغير والنشء نتاعنا على مفهوم الولوج للعدالة، وإذا ملي هو صغير فهمناه شنو معناها العدالة وشنو ما أهم الوسائل لتحقيقها وشنو ما أهم العوائق اللي لابد أنه احنا نحاربوها، وإذا غيرنا في النشء نتاعنا وخليناه أكثر مصالحة مع نفسه وركزنا على الثقافة لترسيخ مبدأ الولوج للعدالة، فإنه بالضرورة يمكن أن نغير قليلا في حال مجتمعاتنا التي تعاني اليوم من غياب العدالة. يعني أنا أعتقد أنه مهم جدا أنه نرسخ ثقافة الولوج للعدالة، وبالتالي إذا رسخناها رانا باش نعالجوا كل المحن وكل المظاهر السيئة الأخرى في المجتمعات نتاعنا، وباش يتحقق حتى الاستقرار السياسي يمكن أن يتحقق، والاستقرار الاقتصادي، ويمكن أن تتطور الثقافات، ويمكن أن تتطور الشعوب وتصبح شعوب مبدعة، وتصبح شعوب منتجة، وتصبح شعوب قادرة على أنها تحقق الاكتفاء الذاتي نتاعها وأمنها القومي كذلك. أنا نعرف حزب واحد قاعد يحكي على مفهوم العدالة وحاطها كمبدأ من المبادئ نتاعو اللي هو حزب التيار الديمقراطي. يعني الأحزاب الأخرى الكل، راني مانيش منتمية للحزب وعندي حتى انتماء حزبي، ولكن بالحق الأحزاب الأخرى الكل تاخذوا في مرحلة ثانوية. بار كونتر التيار الديمقراطي ماخذه هو أولوية، وهذا ذكاء في حد ذاته، لأنه إذا تحققت العدالة راهو باش تتحقق كل المطالب الاقتصادية والسياسية والاجتماعية والثقافية واللي تتصورها في بالك الكل. وبالتالي أعتقد أن الأحزاب السياسية اليوم ماهيش واعية الوعي التام بأن العدالة هي مفتاح الرخاء، وهي مفتاح الديمقراطية المنشودة في تونس، وهي مفتاح ربما لرضاء الشعب وكسب الثقة نتاعو.
واذا كان فما عداله رانا بالحق ما عادش نحكيو على برشا مظاهر سلبيه، ورانا نجم نكونوا مجتمع متقدم متطور بما يليق بنا معناها بانتظاراتنا. لا، الإجراءات ما تحققش العدالة، بالعكس الإجراءات معقدة جدا و تغيب فيها العدالة. صحيح أنه فما شوية فليكسيبيليتي مقارنة بقبل، وصحيح أنه فما محاولة لتغيير المسألة، ولكن ما زالت معقدة برشا. يعني برغم يعني كيف تشوف أنت التصريحات وتشوف التطبيق تلقاها معقدة أكثر من اللازم. معقدة لجميع الفئات معناها، ما فماش تفاوت بين فئة وفئة. لا فما. فماش فئة عندها أكسي أكثر. فما فئة عندها أكسي، اللي عنده الفلوس عنده الأكسي للأسف. يعني أنت اليوم بالفلوس تنجم تقضي كل شيء. اللي عنده الإمكانيات المادية قادر في بين عشية وضحاها يعمل شركة، لأنه ينجم يمشي الفلان وفلتان وكذا ويعمل شركة. بار كونتر اللي ما عندوش يلزم يكون يستنى كما يستناو الناس الآخرين. تعيس جدا النظام الجبائي التونسي. ساعة قبل كل شيء خلينا نحكيو على التهرب الضريبي. يعني واحدة من أبرز التحديات نشوفها ولا المعوقات ولا الهينات هو التهرب الضريبي. والمشكل وين؟ مش التهرب الضريبي لصغار الموظفين ولا الناس اللي بالحق شهريتها متواضعة، هو التهرب الضريبي لرجال الأعمال والمال والسياسة، واللي ناس اللي نافذة اللي هي عندها مليارات المليارات هي اللي تتهرب ضريبيا. بار كونتر احنا الصغار الحق معناها صغار المستثمرين ولا صغار الموظفين قاعدين نعطيو في الأداءات نتاعنا بشكل مستمر. وبالتالي أعتقد أنه لا، إذا تحب تحكي على غياب الولوج للعدالة احكي على الضرائب وعلى كل ما هو تهرب ضريبي في تونس وكل ما هو أداءات. يعني اليوم احنا بالحق يثقلوا لك الكاهل نتاعك بالأداءات. أنا كمستثمرة نعطي الأداءات ب 18%، وانا مجرد اني عندي الحق باش نمشي نعدي في سبيطار ما نلقاش الامكانيه باش نعدي في سبيطار ولا ما نلقاش. انا مثلا نشتغل مع مؤسسات اجنبيه ونمشي برشا للخارج سورتو لاوروبا والكل، نشوف عندهم برشا اداءات. زملائي مثلا الصحفيين يدفعوا ياسر اداءات، ولكن في المقابل عندهم خدمات صحيه، عندهم خدمات تربويه، عندهم البنيه التحتيه، عندهم التنقل. احنا ندفعوا وما نلقاوش الترونسبور بيبليك، وما نلقاوش التغطيه الصحيه، وما نلقاوش المستشفيات المهيئه، وما نلقاوش المدارس اللي نقراو فيها افيك دينيتي. فبالتالي اعتقد انه واحد من المجالات اللي ممكن نحكيو فيها على غياب الحق الولوج للعداله هو حكايه الضرائب. أعتقد ذلك، يعني أوافقهم الرأي. برشا أداءات رانا نعملوا، برشا أداءات بالحق. يعني أنا هكا النهار ماني عملت أسست الشركة والكل نحكيو على الأداءات اللي نعطيهم أنا على المشغلين اللي عندي اللي نشغلهم. معناها نلقى أنا ندفع له في الشهر أداءات أكاهو اللي باش نديكلاريه 350 دينار، وفي التريميستا يظهر لي 1,200,000 حاجه كيما هكا ندفع عليه اداءات اضافيه على شهريته. اللي يعني شنو باش نعمل؟ يعني يا اما نديكلاريه غلط مش بالشهريه اللي هو بالحق، وهذاك هو اللي قالوا لي الكونتابل يلزمك تديكلاري السميق وانت اعطي قد ما تحب. وكيف نديكلاري له انا السميق؟ مين نجم هو غدوه يمشي يطلب قرض ما يعطيهوش قرض خاطر حكايه فارغه. تو فوا دونك هذوما الاثقال الكاهل نتاع المستثمر الجديد خاصه اللي بامكانيات بسيطه بالاداءات هذوما يخليه يا اما يتحايل على القانون، يا اما يمشي شويه ويسكر ويفشل المشروع نتاعو، يا اما يبطل كاريمون ويولي يخاف منها الاداءات هذه ويقول لك لا يزيني فك عليا.
السؤال هذا ما نقدرش نجاوبك عليه، لانه يهم واحد ربما قاضي ولا تشوفا. ما عنديش فكره كبيره ياسر على مساله التقاضي في تاسيس المؤسسات والكل. I don't know. شوف، هو فما المشاريع اللي تمر عن طريق البي تي اس، بنك التضامن، فيها توت ان بروسيسوس اللي يرافقوك فيه من الاول للاخر، وفيها برشا تسهيلات بصراحه. يعني اذا كان نحكيو على المنحه هذايا ربما فما مرافقه، اما انا وحدي بار اكزومبل ما عنديش هياكل نمشي لها مثلا باش نعمل نزاع قانوني، نمشي نعمل محامي على روحي ولا نكسر راسي، ما فماش. يعني الدوله ما توفر لكش، او ربما تغيب عني المعلومه، انا ما نعرفش، ولكن ما عنديش فكره. معناها فما تسهيلات شويه، ولكن على مستوى التقاضي ما نعرفش يعملوا، ما في باليش، ما نتصورش انه فما اكومبانيومون. المواطن اعتقد انه امام غياب المبدا العداله ماهوش قاعد يحتج، ماهوش قاعد يتقاضى مثلا، يتعرض للمظلمه والا حاجه ما يمشيش للقضاء. المواطن زيدا ما يثبتش، ما يحتجش، يعني ما يحاولش انه هو يغير، ما يكونش ناشط في مؤسسات المجتمع المدني بالتجربه نتاعو باش ينجم يغير الواقع هذايا. المواطن اصبح شريك مثلا في الفساد والرشوه، والواحد ويعطي مثلا الرشوه باش يعمل حاجه. دونك هذا كله غياب للوعي، وهذا كله يساهم في تكريس عدم الولوج للعداله. أنا أعتقد من حيث التغطيات يعني احنا اليوم كل شيء يدور في فلك العدالة والولوج للعدالة. كيف نحكيو اليوم على كوفيد 19 ونجيبوا نحكيو على مشاغل المواطن في جابس اللي هو ماهوش لاقي إطار طبي مثلا يتلهى به، نحن نتحدث عن العدالة. كيف نجيبوا اليوم اي واحد مظلوم عنده ارض مثلا فكينها له، فما نزاع قانوني وفما شكون مشى، وحنا نحكيو على العداله. كيف نحكيو اليوم على مؤسسات تربويه تفتقر لكل الضروريات والا لكل المرافق باش نامنوا عوده مدرسيه، نحن نتحدث عن العداله. وبالتالي على مستوى التغطيه هناك حديث عن العدالة. يبقى على مستوى التحليل، على مستوى الاستقصاء، على مستوى الدخول في أعماق هذه العدالة فما نقص، خاصة في الصحافة المحلية. مفهوم صحافة الجودة والاشتغال على هذه الملفات اللي هي معناها ترتبط بالعدالة بكل أصنافها ماهوش موجود بكثرة. فيما يخص العدالة، أما فيما يخص سبيسيفيكمون الولوج للعدالة لا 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 لا. معناها انا متاكده انه كان تمشي لبرشا صحفيين تقول لهم اليوم شنو الولوج للعداله ولا مفهوم الولوج للعداله، توا ما يجاوبوكش بشكل معناها فماش وعي اصلا، ما فماش تدريب، ما فماش تطوير مهارات في هذا الاتجاه باش نجموا نخلقوا وعي لدى الصحافي بالمساله هذه، باش هو من خلال المنتج الاعلامي نتاعو يحطها بعين الاعتبار. لا ما شفتش، ما سمعتش. نحكيو عن نفاذ للمعلومه الولوج للمعلومه اما الولوج للعداله سورتو بالنسبه للمؤسسات الاقتصاديه الصغرى سبيسيفيك. اكيد راهو فما برامج، انا نسمع اكسبريس اف ام ساعات عندهم معناها برامج يحكيو على المؤسسات الصغرى والمتوسطه والكل. ما جاء حتى مره معناها جاء لوذني ولا شفت مفهوم الولوج للعداله. فما كان قصص تحفيزيه هكا تجاريه نتاع ماني سكسس ستوري نتاع عبد عمل انفستيسمون ولا حاجه، اما ولوج للعداله حتى ما سمعتش بالكل.
أعتقد أنه الإعلام التونسي محتاج قبل كل شيء أنه هو يكون على وعي بالمسألة هذه. يعني الصحافي في حد ذاته، حتى تكويننا في معهد الصحافة وعلوم الإخبار ولا تكويننا في المراكز التدريبية والكل، ضروري أن يتدعم العمل على هذا المفهوم وإيصاله للصحفيين في حد ذاتهم، باش يولي هو الصحافي همزة الوصل مع المواطن، باش ينجموا نوصلوا الوعي مواطني في هذا الاتجاه. يعني أعتقد أنه اليوم المؤسسات الإعلامية والصحفيين داخلها محتاجين التدريب وتطوير مهاراتهم في هذا المجال، ويمكن هذا تكون واحدة من بين أهم الأشياء اللي يشتغل عليها مؤسسات المجتمع المدني، اللي تنجم تعطي للصحفي وتسلحه بالمعطيات والمعلومات وتخليه قادر على أنه هو يكون واعي. لا أعتقد يعني في تونس باش تقول أنت باش تتغير المعطيات ونوليو نحكيو أكثر وكلنا فديتو. بالعكس في فترة الكوفيد فهمنا قديش الولوج للعدالة مهم، وقديش إنه حياة الإنسان مرتبطة بالولوج للعدالة هذه، وقديش إنه الإنسان فولنيرابل بسبب غياب الولوج للعدالة. اللي عنده يداوي ويمشي ويدخل ويل بوغا اتر اوسبيتاليزي في كلينيكات مثلا واحد، واللي ما عندوش او يموت في الشارع ولا يموت في داره وواحد يعني حاجه بسيطه. هذا جست مثال بسيط فقط، غيره برشا ولوج للعداله. انت اليوم تحكي على ولوج للعداله تحكي على عوده مدرسيه وفما مدارس ما فيهاش حتى الماء.